ورجعنا تاني. طبعا انا اخدت البطاطس زي ما قلت لكم عشان اوريكم. اخدت البطاطس طبعا كده، انتوا شفتوا انواع البطاطس اللي بتتقلي. انا هشيل دي بقى خلاص خلاص، وهوريكم انا هفرزها ازاي. طبعا انا اخدت البطاطس قليتها. طبعا زي ما قلت لكم لازم مصفى، لازم ضروري مصفى، لازم ضروري مصفى. اي مقلي اي حاجه. شايفين الزيت؟ استنى انا هوريكم الزيت. وهو ده كمان ايه، يعني لسه ما قعدتش، دي هي تويتها طالعه من الطاسه. شايفين الزيت؟ ما ينفعش مناديل ورق، مناديل هتشرب الزيت وهترد الحاجه طريه تاني. لازم اي حاجه بقليها لازم يبقى فيها مصفى. طيب قبل ما ابدا يا ريت نشترك في القناه ونفعل زر الجرس ونعمل لايك للفيديو ونخلي اصحابنا واصدقائنا يشتركوا عشان كلنا نستفيد من بعض. شكرا. يا ريت كل اللي بيشاهد وبيدخل مشاهدة الفيديو يا ريت يشترك في القناة. على فكرة القناة بتاعتنا جميلة جدا. اولا فيها اكلات، وفيها اعادة تدوير، وفيها وصفات طبيعية للبشرة والشعر. انا بجتهد جامد لما اجيب وصفات فعلا من ناس حقيقي خبرة في الحاجة دي. وفيها شغل كروشيه، فيها حاجات كتيرة جدا، لما حاجات كتيرة قوي هتفيد الواحدة في البيت. طيب انا دلوقتي قليتها هوريها لكم اهي اهي خلاص. طيب طبعا انتي زي ما قلتلك زيت غزير وسخن. خلاص بتحطي البطاطس فيها. عايزة اوريكم شكلها اهي اهي. تمام اهي اهي خلاص اهي بالمنظر ده. طبعا انا بسيبها طبعا انا عملت قليت مؤقتا كده عشان اوريكم. طبعا زي ما قلت لك ان المتقطعه صغير انت بتركنيها. طبعا انا هفرزها بعدين. انت صغيره انت بتركنيها، بتحطيها في كيس. انت عارفه ان الكيس ده فيه بطاطس حجمها صغير، الكيس ده مثلا فيها بطاطس حجمها كبير. بتحطي بقى كل حاجه مع بعضها عشان تبقي عارفه انت هتقلي ايه. وممكن تكتبيه على الكيس من بره بتيكت، التيكت بتاع الكراريس. تمام. بنسيبها لما تتصفى خالص من الزيت اللي هي فيه. خلاص. الطريقة دي على فكرة جميلة جدا، وهتحفظ لك وتخزن لك البطاطس في الفريزر من السنة للسنة. تمام. خلاص انا طلعتها من الزيت الغزير السخن، واديتها بالظبط 3 دقايق. انا مش عايزاها حتى تبقى نص سوا. خلاص انا يا دوبك هما دقيقتين 3 تبقى بالشكل ده اهي. شايفة انا بضغط عليها هي ما بتتقطعش. تمام. طيب هعمل ايه بقى؟ هجيب صينية، لو عندك مكان في الفريزر هجيب مثلا صينية. خلاص. وهجيب ورق زبدة. ورق الزبدة ده بيجي طبعا بالفرخ زي ما احنا عارفين. خلاص هتقطعيه مقاس، هتقطعي ورق الزبدة مقاس الصينية بتاعتك اللي انت هتعملي فيها. طيب قطعتها. هعمل ايه بقى؟ هجيب البطاطس بتاعتي وهعملها بالشكل ده كده كده. خلاص. بلاش دي ونخليهم كلهم شكل واحد. تمام. ده انا بوريكي بس كده. وانتي بقى بعد كده خلاص انتي بقى تعملي تظبطي دنيتك انتي بقى. تمام. خلاص. وهعمل كده كده. خلاص. طيب انا المفروض بقى انتي هتكملي رص، وتيجي بورقة زبدة وتحطيها فوقيها، وتحطي الطبقة التانية ورقة زبدة وتحطيها فوقيها. طب ما عندكيش ورقة زبدة يبقى الورق الأكياس بتاعة التلاجة. أنا بعمل كده على فكرة. لو في مرة حبيت أعمل بانيه فراخ، سكالوب بانيه، بانيه كبده، بانيه فراخ، اي حاجه متبله وهركنها في الفريزر، ما عنديش ورقه زبده، بجيب كيس تلاجة ابيض وبحطه فوقيها واحط الطبقه التانية. طب البانيه انا بقطعها، بقطع الكيس حتت صغيره او الورق واحط دي فوق دي، دي فوق دي. ليه؟ عشان الكفر لما تتلج ما وتيجي تطلعيها ما تبقاش الكفر ده واخد من ده، وواحده ما فيهاش كفر والتانية فيها كفر، تبقى كل واحده بالكفر بتاعها.
طيب انتي قلتيه وحطيتيه بالشكل ده، مليتي ورقتك كلها او صينيتك كلها، بتحطي ورقه زبده او بتحطي كيس بلاستيك ابيض زي ده، وبتبداي انك انتي ترصي تاني الرصه. خلاص، وبترصيها عدله على اساس. طب ليه احنا بنحط الكيس او بنحط ورقه الزبده؟ عشان النشا بتاعها، لاني احنا هدخلها الفريزر تتلج، وهرجع تاني هاخدها علشان احطها في الكيس. لو حطيتها فوق بعضها كده من غير فاصل ما بين الطبقات هتتجمد وهتبقى ماسكه في بعضها، هاجي افكها ممكن تتكسر مني ويبقى شكلها وحش. فانا هحط ورقه الزبده او هحط الكيس البلاستيك كده كفاصل ما بين الطبقات. خلاص، وهدخلها الفريزر. طيب بالنسبة بقى، خلاص احنا كده مثلا خلصناها اهي، خلصنا رصها اهو. طبعا انتي هترصي بقى براحتك كده بالهداوة، انا برص مؤقتا كده قدامك عشان اوريك. خلاص، انتي رصيتي رصتك اللي انتي عايزاها، وبتكملي بقية الصينية بتاعتك زي ما قلتلك. بتحطي ورق زبدة. خلاص، يا اما ما عندكيش ورق زبدة بتحطي اكياس بلاستيك اللي هي بتاعت التلاجة. خلاص، احنا كده خلصناها. هعمل ايه بقى؟ هتمسكيها تحطيها في الديب فريزر او في الفريزر عندك. خلاص، تتجمد خالص، انا عايزاها متجمدة ناشفة. تمام. طبعا هي مش هتلزق في بعضها، لان هي طبعا كده خلاص هي في فواصل بينها، اللي هو ورق الزبدة او الكيس البلاستيك. طيب خلاص، انا كده خلصتها بالشكل ده. هدخلها الفريزر وهحطها تتجمد، وهرجع اطلعها من الفريزر. خلاص، متجمدة، وهبدأ ان انا ارصها في الكيس البلاستيك عندي ده. خلاص، او اكياس التفريز زي ما انت عايزه عندك كيس بلاستيك ماشي، عندك اكياس التفريز ماشي، وتحطيها وهي متجمده مرصوصه جنب بعضها كده في الكيس، وتروحي طبقه الكيس بتاعك، سواء بقى كيس التفريز بتقفليه، الكيس العادي بتربطيه وتطلعي منه الهواء الاول كده، تعملي كده تطلعي منه الهواء خالص، وتروحي ربطاه وحطاه. تقعد بالطريقه دي البطاطس معاكي من السنه للسنه، تطلعيها حتى لما تيجي تقليها ما تسيبيهاش لما تفك. انتي بتطلعيها خلاص، تسيبيها دقيقتين 3 وتحطيها وهي شوية بشوية وهي متجمدة، تبص تلاقيها معاكي بطاطس بوم فريت خطيرة جدا، تستخدميها بقى في كل أكلك اللي انت بتحبي. لا، مقلية طبعا الأطفال بيحبوها جدا، والشباب الكل بيحب البطاطس المقلية، مفيش غنى عنها مع اي اكل احنا بناكله. وخاصة كمان احنا في الصيف بنحتاج الاكلات الخفيفة، الكفتة، البانيه، سكالوب بانيه، اي حاجة، كريب، اي اكل انت معظمه دلوقتي بيدخل فيه جنبيه البطاطس المقلية. اتمنى ان الطريقة تعجبكم وتكونوا جربتوها، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتجربوا الفيديو وتعملوا لايك وتقولوا لي رأيكم ايه. خلاص، وتخلوا اصحابكم واصدقائكم يشتركوا علشان نكبر الجروب ونبقى عيلة كبيرة مع بعض، كلنا نستفيد من بعض. خلاص، واتمنى انكم تجربوا الطريقة دي، وزي ما قلت لكم هتدخلوها كده التلاجة الفريزر، بعدها هتتجمد، تطلعوها بقى تاخدوها واحدة واحدة كده وترصوا في الاكياس وتحطوها تاني في الديب فريزر، هتقعد معاكم من السنة للسنة. شكرا.